نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. به الله أنجانا من الشرك والردى ومن عمل الشيطان والجبت والنصب، وأدخلنا في خير دين يحبه ويرضاه دين الحق، فالحمد للرب. من سنن الله سبحانه وتعالى في هذا العالم أنه سبحانه وتعالى مع العدل، وينصر العدل ويؤيد العدل ويظهر العدل. لهذا قالوا إن الله ينصر الدولة الكافرة العادلة على الدولة المسلمة الظالمة، لأنه آلى على نفسه أن يرفع العدل وأن يظهر العدل في هذا العالم. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان عادلا وكان معتدلا، كان يقسم حتى نظره بين أصحابه بالعدل. يعني إذا جلس بين أصحابه ينظر إلى هذا وينظر إلى هذا وينظر إلى الجوانب في المجلس بالتساوي، كل حياته قائمة على العدل وعلى ما فوق العدل وهو الإحسان. في موقف مع أحد الصحابة ورسول الله يجهز الجيش في غزوة بدر، كان أحد الرجال متقدم وهو سواد بن غزية، وكان رسول الله معه قضيب فرده، أي وخزه أو رده بالعصا قليلا. قال يا رسول الله آلمتني، فقال النبي عليه الصلاة والسلام اقتد لنفسك. أعطاه العصا وقال له وخزني بالعصا طعني بالعصا مثل ما طعنتك. قال يا رسول الله إنك لما طعنتني كنت مكشوف البطن، فكشف رسول الله صلى الله عليه وسلم بطنه فأكب سواد يقبلها، وكان يريد ذلك. قال ما حملك على هذا يا سواد؟ قال يا رسول الله ترى ما نحن مقبلين عليه، يعني نحن داخلين على قتال، أحب أن يكون آخر عهدي من الدنيا أن يمس جلدي جلدك. هذه المحبة نشأت أصلا من هذه العدالة. هذا القائد، هذا النبي، هذا الرئيس يكشف بطنه ويقول لأحد عامة الناس تعال وطعني بالعصا لأنني طعنتك. هذه العدالة. النبي عليه الصلاة والسلام قال ما من أحد يكون أميرا ولو على 10 إلا أوقفه الله سبحانه وتعالى، فإما أن يفكه عدله أو يوبقه ويوقعه جوره. يعني لو كان إنسان حتى مسؤول عن 5 10 15، هذا يحصل في كثير من الأعمال والإدارات. تجد مثلا مدير دائما يفضل موظف على موظف، أو كثير من العاملين يشتكي أن مديره يأخذ أعماله وينسبها إلى نفسه، والمدير يترقى وهذا الذي بذل الجهد مظلوم لا يأخذ حقه. العمال الذين يعملون أعطي الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. هذه المظالم التي يظنها الإنسان أنها بسيطة يترتب عليها مصائب كبيرة وموقف عظيم بينه وبين الله سبحانه وتعالى. العدل في جانب الأسرة، إذا كان الإنسان متعدد في الزوجات، إذا فضل امرأة على الأخرى جاء يوم القيامة وأحد شقيه ساقط والعياذ بالله تعالى. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس ورجل جالس، فجاء ولده الصغير يمشي، فلما جاء قبله أبوه ووضعه على فخذه، ثم جاءت بنته تمشي إليه فقبلها ووضعها بجانبه، فقال صلى الله عليه وسلم هنا الملمح العظيم، قال فهلا على فخذك؟ ما عدلت. قال له ما عدلت، هذا الولد وضعته على قبلته ووضعته على فخذك، والبنت قبلتها ووضعتها بجانبك. شوف كيف الدقة التي ربما ما تخطر للإنسان، لكن الطفل يشعر بهذه الدقائق البسيطة. فأخذها الرجل ووضعها على فخذه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم الآن عدلت. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله إني أريد أن أهب
ولدي فلان كذا وكذا وأريدك أن تشهد. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أو كل ولدك وهبتهم أو نحلتهم مثل هذا؟ قال: لا. قال: فإني لا أشهد على جور. قال: اتقوا الله واعدلوا بين أبنائكم. وفي رواية أنه قال له: أولست تحب أن يكونوا في البر سواء؟ تحب أولادك كلهم يبروك؟ فلا تفرق كذلك بينهم في العطايا. لهذا أكثر مشاكل العالم والمجتمعات عندنا هو الظلم في النشأة في البداية. يلتفت الأب إلى أحد أولاده أكثر ولو حتى بالنظر. لو كان أبنائك بجانبك فلا تنظر أو تكلم واحد أكثر من الثاني. قد يكون في الأبناء واحد أذكى من الثاني، واحد أكثر بر من الثاني، واحد أشطر من الثاني، فلا تفرق بينهم على حسب صفاتهم. كلهم في النهاية أبناؤك، ومسؤول أنت أن تعطيهم من كلامك ومن اهتمامك من مالك من نظر عينك بالتساوي. هذا الذي تصلح به المجتمعات ويتراحم به الأبناء ويتراحم به الأرحام بعد ذلك إذا كبروا. الكثير من الناس لا يلتفت إلى نفسه في مسألة العدل، فقط دائما ينتقد الرؤساء، ينتقد القضاة، ينتقد المحاكم، لكن لا يرى نفسه. الحبيب عليه الصلاة والسلام علمنا أن نعمل على صلاح أنفسنا وننظر إلى مساوئنا نحن قبل أن ننظر إلى الآخرين. وأخبرنا أن الرجل يبعث يوم القيامة مع الجبارين. يعني تصور واحد يبعث يوم القيامة مع فرعون وهامان وقارون وهؤلاء الجبابرة المجرمين الكبار، وما يملك إلا أهل بيته. فإنسان بسيط، ما لا هو مدير شركة ولا هو قاضي ولا هو رئيس دولة ولا شيء، لكن يأتي يوم القيامة مع كبار الجبابرة مع كبار المجرمين، وما يملك شيء، بس يملك أهل بيته، لكنه كان ظالما في بيته. إذا دخل إلى البيت زوجته ترتعب منه، يظلمها حقوقها، يظلم هذا، يعطي هذا أكثر من هذا. فهو أصلا هذا الإنسان في نفسه صفة الظلم، ظالم في أسرته. لو صار مدير شركة سيكون ظالم فيها، لو صار أمير منطقة سيكون ظالم، لو صار رئيس دولة سيكون ظالم في الدولة. الظلم موجود في نفسه. لهذا ينبغي لكل إنسان منا يركز، هل هو عنده شيء من هذه المظالم؟ يحاسب نفسه في أدق الدقائق كما رأينا في سلوك رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ومن هنا يأخذ معنى قوي من أأكد وأهم معاني قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. رسول أمين هاشمي معظم، وسيد من ياتي ومن مر في الحقب، رحيم براه الله للخلق رحمة، وأرسله داع إلى الفوز والقرب. نبي عظيم خلقه الخلق الذي له عظم الرحمن في سيد الكتب. عليك سلام الله محرك الحدا، قلوبا إلى مغناك بالشوق والحب.